تلاميذ وتلميذات الأولى باك غادي نحاولوا نكملوا أنتيغون. Alors, اليوم غادي ندير لا سين 5 et la scène 6. غندير دو سين في أنتيغون وندير ان شابيتر في لو ديرني جور دا كونداني. Alors, درت لكم لو ديرني جور دا كونداني شابيتر نيميرو 17. Alors, فاش غادي نسالي لي دو سين ديال أنتيغون غادي ندير un chapitre de le dernier jour d'un condamné, le chapitre numéro 18. Alors, je vais commencer l'explication de la scène 5 d'Antigone. Alors, je commence. Alors, comme d'habitude, quand je شرح mot par mot وكتبعوا معايا باش تعرفوا لي سين علاش كيهضروا، باش الا نهار الجهوي ولا في الفروض الا تلحت لكم شي كيستيون تعرفوا كيفاش تجاوبوا. الا ما كنتوش عارفين لي سين علاش كيدوروا الوغ راه ما يمكن لكمش تعرفوا تجاوبوا على لي كيسيون. الوغ هادشي علاش كنشرح لي سين مو بار مو. الوغ تبعوا معايا. الوغ لا سين 5 باديه من لا باج 45. لا باج 45 في أنتيغون. الوغ هنا لا سين 5 غتبدا لينا ب لا ريبليك ديال إسمان. إسمان étant très appelant. إسمان دخلت تنادي، يعني عطانا هنا لوتور تدخل ورانا في لا ديداسكالي الوضعيه ديال إسمان كيفاش جايه عند اختها لاسين فوق الخشبه. إسمان إتونتري داخله، هي الهيئه ديالها اونتري بدوز دو اكسون، داخله ابلو تنادي. أنتيغون tu là انت هنا. أنتيغون sans bouger. أنتيغون دون ان تتحرك. Oui, je suis là. نعم أنا هنا. إسمان je ne peux pas dormir. لا أستطيع النوم. J'avais peur. خفت que tu sortes. خفت أن تخرجي. قالت لها ما قدرتش نعس لأن خفتك تخرجي. فين خافته تخرج؟ خافتها لا تخرج تمشي تدفن خوها، لأن هي إسمان ما فراساش راه أنتيغون دفناتو في الليل وجات لأول مرة. Et que tu tentes de l'enterrer. وأن تحاولي tu tentes تحاولي de l'enterrer أن تدفنيه. l'enterrer elle apostrophe renvoie à son frère Polynice. elle apostrophe تتعود على خوهم بولينيس. et tu tentes de l'enterrer وأن تحاولي دفنه malgré le jour رغم النهار. قلت لها خفتك لا تحاولي تمشي تدفنيه رغم النهار. Antigone ma petite sœur. Antigone أختي الصغيرة. فعلا effectivement لان أنتيغون هي صغيره في خوتها. إتيوكل هو الاول، موراه بولينيس، موراهم إسمان، عاد أنتيغون هي لا بلي بيتيت دو لا فامي، الصغيره اللي عنده في العائله. أنتيغون ما بيتيت سور. أنتيغون هي اختي الصغيره. نو سوم توس نحن كلنا لا هنا autour de toi حولك. ايمون يعني لان سبقت لها ايمون خطيبها اللي كتبغي. نونو مربيه الداده الجده. اموا وانا ادوس وكلبتك تاشيان. لانها قالت لها دوس لان كيف ما قلنا في لاسين اللي فايته دوس كتشكل الدفء العائلي الانتيغون. دوس كتشكل الدفء لا شالور فاميليال انتيغون، كتشكل الدفء العائلي الانتيغون. نو تيمون نحبك et nous sommes vivants. نحبك ونحن أحياء، يعني ماشي بحال بولينيس راه مات وحنا راه أحياء. nous sommes vivants. nous avons besoin de toi. نحن محتاجين إليك. بولينيس est mort. بولينيس مات. et il ne t'aimait pas ولا لم يكن يحبك. قلت لها بولينيس مات il ne t'aimait pas لا يحبك. Alors, elle a toujours été un étranger pour nous. Elle a été toujours كان دائما étranger غريبا pour nous علينا، كان دائما غريب علينا، واخا خوهم كان دائما كيحسوا ان غريب عليهم. un mauvais frère أخ سيء. أخ سيء. oublie-le Antigone. انسيه هي أنتيغون comme il nous avait oublié مثلما نسينا. laissons ombre اتركي خياله. اتركي l'ombre ديالو الخيال ديالو الروح ديالو. dure يبقى. errer يتجول.
éternellement للأبد. قالت لها خلي الروح ديالو تبقى تجول للأبد. sans sépulture sans c'est دون sépulture دفن. قالت لها خلي الروح ديالو تجول للأبد دون دفن sans sépulture puisque c'est la loi de Crayon بما أنه قانون كرايون. يعني كرايون قال لهم ما تدفنوش خليوه بلا دفن. قالت لها خلي الروح ديالو تجول éternellement للأبد بما أنه قانون كرايون. Ne tente pas ce qui est au-dessus de tes forces. لا تحاولي ما هو فوق قواك. قلت لها ما ديريش شي حاجة اللي فوق القوة ديالك. Tu braves tout toujours. تتحدين تواجهين كل شيء دائما. Mais tu es toute petite. ولكن أنت صغيرة. أنتيغون. Reste avec nous. ابقي معنا. ما تمشيش تدفني وتموتي. Reste avec nous. ابقي معنا. Ne va pas là-bas. لا تذهبي هناك. هناك l'enterrement. هناك كتعود على الدفن. يعني الدفن ديال بولينيس. Là renvoie à l'enterrement de Polynice. Ne va pas là cette nuit. لا تذهبي هناك هذه الليلة. Je t'en supplie. أرجوك. Alors Antigone s'est levée. Antigone وقفت. Un étrange petit sourire sur les lèvres. ابتسامة صغيرة على شفتيها. Elle va vers la porte. ذهبت نحو الباب. La porte est du seuil ومن العتبة. مشات حدا الباب ومن العتبة اشنو doucement elle dit بهدوء قالت لمن قالت لختها. alors c'est trop tard. قالت لها لقد فات الأوان تعطلتي. ce matin قالت لها هذا الصباح quand tu m'as rencontré. هذا الصباح حينما التقيتي بي j'en venais. قد أتيت من هناك. هي اعترفت لها. قالت لها الصباح ملي تلاقينا رانا جيت من تما. ديك جون فوني ديك اون كيسطر لك عليها كيقول لك renvoie à quoi renvoie à l'enterrement. à l'enterrement. j'en venais de l'enterrement يعني جئت من الدفن من هناك. et elle est sortie وخرجت. إسمان la suit. إسمان تبعتها avec un cri بصراخ. أنتيغون. الوغ هنا أنتيغون ملي اعترفت لختها قالت لها راه الصباح ملي تلاقينا رانا جيت من تما يعني جيت من الدفن يعني رانا مشيت دفنت. إسمان تخلعات تبعت اختها كتغوت. الوغ تبعتها كتقول لها أنتيغون. الوغ هنا سالت لا سين انتر أنتيغون اي إسمان. الفيديو اللي غادي ننزل مورا هذا غادي ننزل فيه لا فيديو اللي غنزل فيها لا سين 6. alors la scène 6 ديروا s'abonner باش اي فيديو نزل في Antigone ولا لو ديرني جور دا كونداني ولا لا بوات ا ميرفي توصلوا بي. alors à tout à l'heure الفيديو اللي غادي تنزل مورا هادي لا سين 6 والفيديو الثالثه غادي تنزل فيها لو شابيتر نيميرو 18 ديال لو ديرني جور دا كونداني. à tout à l'heure.